اجي اجي، هذيك اللي كتبات ليا، لا اختي، طلاق ماشي عيب، طلاق عادي، طلاق في المجتمع ديالنا عادي. لا اختي، طلاق ماشي في المجتمع ديالنا عادي. الا كان عادي عندك انت الله اعلم، ولكن الا كان عادي عندك نقولوا علاش بعض العيالات ملي كيطلقوا كيخبيوها؟ علاش بعض العيالات ملي كيطلقوا ما كيبغيوش يقولوها لصحابهم ولعائلتهم؟ انا ما كنهضرش على المقربين ديال العائله، ديال الخوت والموم وداكشي تكونوا عارفين، انا كنهضر على العائلة كامله. علاش ما كتبغيش تقول بان طلقت؟ علاش؟ حيت عارفه المجتمع صعيب، حيت عارفه غيقول لها ماشي مرا، ما عرفاش تجمع دارها، ما عرفاش تكسب راجلها، ما عرف ماشي لاله ومولاتي، ماشي مرا وقاده، ما قدات شاي، ما عندهاش الدراع ديال العيالات، ما عندهاش اللسان ديال العيالات، ما عندهاش العقل اللي غتسير ديك الدار وغتكسب راجلها بحال العيالات. انا ديما ما كنعممش، ولكن كاين بحال هذا النوع اللي ما عرفت حتى شي حاجة من هذا الشيء وما كتقدرش تقولها، لان عارفه المجتمع ديالنا بان نطلق عيب. بصراحة من امك وجبد تقولي لي انا خويا غيتزوج وحده مطلقه، غتقول لك لا، ما يتزوجش وحده مطلقه. هذه هي الصراحة. وعلاش ملي كتبغي تطلقي اول حاجة كتهزيها هي الحالة المدنية؟ اول حاجة كتهزها المراة باش تتنوي بانها تطلق كتاخذ الحالة المدنية. علاش؟ ياك انت ما بغاش ديك الراجل، ياك انت ما بغاش ديك الكنية ديال ديك الراجل، ياك انت ما باغاش ديك النسب ديال ديك الراجل، ياك انت ما عندك ما ديري بالريحه ديال ديك الراجل. لا، الحالة المدنية غناخذها وغنخبيها باش انا نلقاها وندير ونفعل وولادي يكون عندهم نسب. ايوا راه دوري دوري وراه ديك الداري من ديك الراجل، هذيك الشجرة من ديك العنقود من ديك الشجرة، اي هذاك العنقود من ديك الشجرة، بغيتي ولا ما بغيتيش طلعي وتهبطي. وديك الولاد عندهم واحد الكنية، وديك الكنية عند واحد العائلة، ديك العائلة ما جايبهاش من عندك انتيا، لان انتيا ما عطياش كنيتك انتيا، عطية كنيه باهم، عائلة باهم. غتبقى ديك الكنية في الظهر ديال الولاد، بغيتي ولا ما بغيتيش. هو الفهم يفهم.